السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخر فيديو غادي ندير بخصوص هذا الموضوع هو هذا الفيديو ديال اليوم. جيت غير نعلن خبر الطلاق ديالي. صافي، اليوم طلقنا رسميا، درنا طلاق اتفاقي في جلسه واحده، سنينا على الطلاق. فصافي، كل واحد غادي يعاود حياته. الله يخليكم، بلا ما تبقاوش تبارطاجيو الفيديوهات ديالنا بزوج، بلا ما تبقاوش تحطونا بزوج. صافي، الله يسهل عليه والله يسهل عليا والله يسهل على الجميع. هو غادي يعاود حياته وانا غادي نعاود حياتي. صافي، من الان فصاعدا هذا الموضوع غادي يتسد. اخر فيديو غادي ندير في انستغرام بخصوص هذا الموضوع هو هذا الفيديو ديال اليوم. وشكرا لكم بزاف. بخصوص الناس اللي كانوا كيقولوا راه ال buzz، راه ما buzz، راه يديروا ال buzz، كيبنيو الفيلا، الله يسمح لكم، الله يهديكم على نفسكم. شتات الاسر وشتات الشمل راه ما فيش اللعب وما فيش الضحك، هادشي اللي كاين، والله يسهل على الجميع. راه يديروا ال buzz، كيبنيو الفيلا، الله يسمح لكم، الله يهديكم على نفسكم. شتات الاسر وشتات الشمل راه ما فيش اللعب وما فيش الضحك، هادشي.